بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هنبتدي محاضرة جديدة من محاضرتنا، والمحاضرة دي موجهة لطلبة ال MLS والناس اللي لسه البيجنر في الاناتومي، وهندرس موضوع اللي هو السكين، او بمعنى كويس اشمل في الاناتومي موضوع اللي هو الانتجيومنتري سيستم. دي الكونتنس بتاعت محاضرتنا، هناخدها واحدة واحدة. أول حاجة، يعني إيه كلمة integumentary system؟ كلمة integumentary يعني covering system، يعني كويس natural covering coat غطا. يعني integumentary system بتاعنا in short هنتكلم على 4 حاجات. هنتكلم على السكين، الهير، النيل، سويت جلاند. الهير والنيل وسويت جلاندز دي هنتكلم عليها كويس later on، محاضرات موسعة. تركيزنا هيبقى أكثر في هذه المحاضرة على السكين. لو أنا كنت جاي ببص على اللايرز بتاعت السكين، ألاقي السكين مكون من 2 layers. اللاير الأولانية اسمها طبقة الإبيديرمس. إبي يعني upon، above، ناحية. والطبقة التانية طبقة الديرمس. يبقى we have epidermis and dermis. epidermis and dermis. epidermis بلغة الهيستولوجي هو stratified squamous epithelium. stratified يعني طبقات عديدة، squamous يعني flat. كويس، اللايرز بتاعته تلاقي كويس الخلايا بتاعتي كويس تبقى flat. كويس، stratified squamous epithelium. بينما كويس الديرمس simply speaking هو connective tissue، وهنفهم ايه التفاصيل بتاعت الكونكتيف تيشو بعد كده. يبقى عندنا الابيديرمس هو stratified squamous epithelium، والديرمس اللي موجود عندي هي عبارة عن connective tissue. في expression misleading hypodermis. actually speaking الهايبوديرمس ده هو هايبو يعني تحت، يعني ممكن يفترضوا زمان ديرمس يبقى في ابيديرمس تحتها هايبوديرمس، لكن هو حقيقي هو السوبرفيشال فاشن layer was loaded with fat subcutaneous tissue. يبقى عندنا ده deceiving word. يبقى احنا عندنا السكن actually speaking طبقتين epidermis وديرمس. يبقى احنا هنا أول حاجة كونتنت كان في محاضرتنا بنتكلم على الديفينيشن بتاع الانتجيومنتري سيستم والكومبوننتس بتاعته. تاني حاجة اتكلمنا على اللايرز اوف سكان. تعالوا نبص بقى بصورة أشمل على الإبيديرمس والديرمس. وليكن بدايتنا إبيديرمس عايزين نحفظ فيه 4 و5. 4 we have 4 types of cells. 5 we have 5 layers. طب نبتدي كلمة 4 types of cells. الإبيديرمس لغاية ده فيه 4 types of cells. الخلايا الأساسية المسيطرة على الموضوع هو الكيراتينوسايتس. سيتولوجي يعني خلايا. الكيراتينوسايتس اللي هي بتفرز الكيراتين، كيراتينوسايتس دي الخلايا الأساسية. لو جيت بصيت كده تلاقي هي الخلايا الأساسية اللي موجودة عندي. بينما بتلاقي بعض الخلايا موجودة بتلاقي حاجة اسمها ميلانوسايتس بتفرز الميلانين. عندي لانجرهانز سيلز دي بتعمل defending against microorganisms بكتيريا وفيروس. وعندي ميركل سيلز ودي علشان السنسيشن، التاتش سنسيشن، الفاين سنسيشن. يبقى we have mainly keratinocytes. keratinocytes دي يبقى دي الأساسية، دي اللي بتعمل لي الكيراتين. كويس، الخلايا الأساسية اللي موجودة عندي في الكبد. We have melanocytes. melanocytes دي مشهورة جدا عشان تفرز الميلانين اللي بتدي لون الجلد. شايفين الألبينو ده؟ كويس، يبقى لو في ديفكت في الميلانين برودكشنز كويس زي الألبينو كويس، فبتلاقي بقى وايت discoloration. لو انت رحت بصيت هناك في الشمس وقعدت في المصيف شوية تلاقي جلدك اسود، علشان الاكتيفيتي بتاعت الالترا فايروس بتعمل ستيميوليشن للميلانوسايتس فبتفرز الميلانين فبتسود.
we have Langerhans cells ودي defending against microorganisms, and finally we have Merkel cells for touch sensation. يبقى الإبيديرمس لينا 4 أنواع من الخلايا ولينا 5 طبقات. we have 5 layers. الخلايا بتبتدي من تحت، بطلق عليه كلمة استراتم بيزال. استراتم بيزال يبقى دي أصل الخلايا، بداية الخلايا، نمو الخلايا بيبتدي من هنا. الخلايا شوية شوية بتطلع لفوق وتبتدي تبقى متشابكة مع بعضيها، فأطلق عليهم كلمة استراتم جرانيولوزم. يبقى بعد بيزال بقت متشابكة مع بعضيها، يبقى اسمها استراتم كويس سوري اسمها استراتم سباينوزم. استراتم سباينوزم جاي من كلمة سباينز، شوكة، أشواك، يبقى متشابكة مع بعضيها. شوية شوية الخلايا تكتسب جرانيولز جواها، حبيبات جواها، اسمها استراتم جرانيولوزم. يبقى استراتم بيزال، استراتم سباينوزم، استراتم جرانيولوزم. شوية شوية ببتدي أفقد الكونتنتس بتاعت السيلز، النيوكلياس والميتوكوندريا والجرانيول، وتبقى الدنيا بتبقى شفافة. وأطلق على كلمة استراتم ليوسيدم. استراتم ليوسيدم كويس، ليوسيدم يعني شفاف كويس. وفاينلي خالص بلاقي الخلايا بقت موجودة على السطح، بقت عاملة زي القرنية بتاعت العين، كورنيا، استراتم كورنيا. يبقى استراتم بيزال، استراتم سباينوزم، استراتم جرانيولوزم، استراتم ليوسيدم، استراتم كورنيوم. يبقى الابيديرمس عبارة عن 5 طبقات، وفي ال5 طبقات دي in particular we have 4 types of cells. أما الديرمس لو كنت جاي ببص عليه simply speaking، ادي الابيديرمس اهو. الديرمس بحطه في طبقتين، بابيلاري لاير وريتيكولار لاير. بابيلاري لاير دي الابر موست لاير، ودي مكونة من كولاجين فايبرز. كولاجين نوع من أنواع الكونكتيف تيشو، وأنا سميتها ليه بابيلاري لأن انتوا زي ما انتوا شايفين كده بيطلع منها بابيلا، الزوايد دي. وعلى فكرة البابيلا دي هي دي اللي بتديلي الفينجر برينتس، ودي characteristics of each species, each member of human being. كل واحد ليه finger prints unique ما بتتكررش. يبقى أنا عندي هنا البابيلاري layer بحفظ فيها إن هي upper layer، وفيها collagen fibers، وفيها finger like projections. أما الريتيكولار layer هي lower layer elastic fibers، اللي فوق كان collagen fibers، دي elastic fibers، وبتدي elasticity of skin. يبقى أنا عندي الإبيديرمس حفظتها فيها 4 أنواع من الخلايا، 5 طبقات. الديرمس حفظنا فيه طبقتين، بابيلاري لاير وريتيكولار لاير. بابيلاري يبقى كولاجين فايبرز، ريتيكولار يبقى الاستيك فايبرز. يبقى لو انا كنت بلخص الديرمس ان شورت يبقى كولاجين فايبرز والاستيك فايبرز. بدي سبورت وبدي فلكسبيليتي. سبورت كولاجين فايبرز، فلكسبيليتي الاستيك فايبرز. الديرمس طبعا واي عن طريق الارتري والفين والنيرف والليمفاتكس، كل الكلام ده عشان يوصل كويس للإبيديرمس لازم يعدي في الديرمس. وفي نفس الوقت كويس بلاقي فيها هير فوليكلز موجودة وجلانز زي اللوائس وايت جلاند. يبقى احنا خلصنا الديفينيشن بتاع الانتجومنتري سيستم، وعملنا ليستنج للكومبوننتس، عرفنا اللايرز بتاعت الاسكان، وعرفنا تفاصيل الابيديرمس والديرمس. تعالوا نبص على موضوع اسمه كليفج لاينز او لانجرز لاينز. حقيقي ان الكولاجين والاسيد فايبرز مش موجودين هابهازر، ده موجودين in form of parallel bundle، والبارallel باندل ده بتديني اكسبريشن بطلق عليه كلمة line of Langers. line of Langers يبقى line of Langers or cleavage line، يبقى دي الكولاجين والاسيد فايبرز are arranged in parallel bundle.
مهم قوي في الجراحات اعرف الكلام ده. لما اخد الانسجن بتاعي يبقى بارل كويس لللاين فلانكرز، ما ينفعش اخد الانسجن بتاعي اكروس اللي هو اللاين فلانكرز. لو خدته اكروس اللاين فلانكرز هيعمل لي اجلي سكار، السكار بعد العمليه هيبقى فيري باد، شكله وحش قوي. لكن لو خدته بارل تو لاين فلانكرز هيدي لي فاين سكار. يبقى عندنا الارانجمنت دي لازم اي سيرجن يعرفها عشان يعرف كويس ازاي ياخد الانسجن بتاعه. التايبس بتاعت السكان، في عندي thick سكان وعندي thin سكان. thick سكان زي في البالم اوف ذا هاند والصورة اوف ذا فود، وthin سكان موجودين في remaining parts of the body. thick سكان يعني لو احنا بنبص بصورة سريعة شوية، ادي thin سكان وادي thick سكان. زي ما شايفين ان thick سكان مفهوش hair follicles، لكن الثين سكين فيه hair follicles. يبقى حاجة من الحاجات الثيك سكين زي ما اسمه بيدل في البالم والصول بيبقى very thick، لكن الثين سكين ما فيهوش hair follicles. حاجة من الحاجات اللي هو ال most important demarcating between الاثنين. عندنا بقى آخر حاجة عايزين نتكلم عليها اللي هو الميموري جلاند أو البريست in general بسرعة شوية كويس، وده هنتكلم عليه بالتفاصيل يوما ما. البريست ده موجود كويس، هو modified sweat gland، عشان كده ده بنحطه appendage of skin. يعني احنا قلنا السويت جلاندز دي appendage of skin تبع الانتجيومنتري سيستم. دي موجودة في السوبرفيشال فاشيا كويس، في الفرونت بتاع التشيست، فرونت والسايد بتاعت التشيست، موجودة في البيكتورال ريجن. الاكستنت بتاعتها ممتدة من الريب رقم 2 لغاية الريب رقم 6، من اللاترال مارجن بتاعت الاسترنم لغاية الميد اكزيلاري لاين. يبقى من 2 ل 6 من اللاترال مارجن اوف استرنم لغاية الميد اكزيلاري لاين. البيز هو شكله زي ما يكون كونيكال ان شيب. البيز راسي على الماسل، resting on muscles. الايبكس فيه دايرة وبروجيكشن في وسط الدايرة. الدايرة اسمها اريولا، وكلمة اريولا تصغير كلمة اريا، اريولا. في التوب نيبل اللي هو البروجيكشن، يبقى عندي اريولا الدايرة والنيبل موجود عندي في التوب. وفي عندي حتة طالعة كويس من الأبر lateral quadrant بيطلق على كلمة axillary tail. يبقى أنا عندي base resting on muscles، apex عبارة عن areola nipple، and finally we have projection which is called axillary tail. أهم حاجة بالنسبة لنا إن إحنا نعرف لأولادنا الليمفاتيك درينج بتاع البريست. اللاترال بارت بتصب في جروب اوف ليمف نود بيسايد ستيرنم، بيسايد يبقى بارا بجوار بارا ستيرنال ليمف نود. اما اللاترال سايد بتصب في جروب اوف ليمف نود اسمه اكزيلاري ليمف نود، اكزيلاري جاي من اكزيلا ابط. يبقى اللاترال بتصب في البارا ستيرنال ليمف نود، الميديال بتصب في البارا ستيرنال ليمف نود، واللاترال بتصب في الاكزيلاري ليمف نود. البارا ستيرنال ليمف نودز on both sides are communicating with each other. الكلام ده دايما بنقوله وبنركز عليه عشان فكرة الكانسر بريست. أول حاجة affected بعد الأورجان في الكانسر بتبقى الليمف نودز. يبقى we have to know lymph nodes. كانسر بريست بقى very common. يبقى لو حصل إن الكانسر restricted to the breast ده بيسموه في الباثولوجي stage 1، ابتدى يوصل لغاية الليمف نود stage 2. يبقى عندنا هنا يبقى knowing lymph nodes is very important. بنحب إن إحنا ننوه بسرعة. أي female must examine herself self examination بس ده every month. دايما نفكر في منه لا في نهاية الدورة، نهاية الدورة بتاعتك اعمل examination للبريست بتاعك. في 3 طرق للاكزامينيشن بتاع البريست، إن أنا أمرر إيدي من فوق لتحت، بعدين من تحت لفوق، بعدين من فوق لتحت، أو أبتدي في صورة سيركلر من بره بعدين أدخل لجوه سيركلر بصوابع إيديا، أو إن أنا كويس أبتدي كويس بصوابع إيديا من بره لجوه
زي ما التكنيك ده بيدل. كانسر بريست دي بعض الصور ألاقي في كلكوعة موجودة، تلاقي في ديمبل اوف سكان، تلاقي في حتة كده في السكان بقت فيها ديمبلز زي ما انتوا شايفين كده، ديمبلز اوف سكان، حتة بقت فيه كويس صغيرة كده، أو عامل زي قشرة البرتقانة بدورانج، أو تلاقي الكونتور بتاعه بقى irregular أو حصل ريتراكشن في النيبل والأريولا. والصورة دي بتورينا كويس نوع من أنواع الانفستيجيشن المشهورة جدا في الكانسر بريست اللي بطلق عليها كلمة ماموجراف. لو أنا سألت بسرعة الحتة دي اسمها إيه؟ برافو، دي اسمها إبيديرمس، ودي اسمها إيه؟ ديرمس. ده هايبوديرمس أو سوبرفيشال فاشيا أو سبكوتينيوس تيشو. هو مسج اللي أنا عايزكم تاخدوها إن السكين عبارة عن طبقتين إبيديرمس والديرمس. الإبيديرمس هو stratified squamous epithelium، والديرمس هو connective tissue، طبقتين papillary layer وريتيكولار layer. المسج الأخيرة إن البابيلاري وريتيكولار layer عبارة عن elastic وكولاجين fibers. They are arranged in parallel bundle which is called the line of Langer's. If you want to do an incision, please do incision parallel to line of Langer's. Do not do not do your incision across line of Langer's, because this leave a fine scar. This will leave an ugly scar. Okay, thank you. كويس، ونتقابل إن شاء الله بإذن الله مع بعضينا في محاضرات